دیکھ رہے ہیں اور آپ نے پہلے بھی پڑھی ہوگی، پچھلے رمضان سے اس رمضان تک یہ ہمارا سالانہ پیریڈ ہوتا ہے، رمضان سے رمضان، پچھلے رمضان سے اس رمضان تک الحمدللہ ہمارے اس ادارے میں مدرسہ ارقم دارالسلام شعبہ حفظ کا جو ادارہ ہے، اس میں 16 طلباء نے قرآن کریم حفظ مکمل کیا ہے۔ قرآن کریم 16 طلباء نے۔ اب میں ان طلباء سے گزارش کرتا ہوں وہ آئے یہاں پر اور کچھ اپنی تلاوت بھی فرمائیں اور اپنے تکمیل قرآن میں ہمیں بھی اپنے ساتھ شامل کریں۔ تو یہ یوں سمجھیں کہ 16 قرآن یہاں مکمل ہونے جا رہے ہیں، اگر جو ایک تراویح میں نے سنایا ہے وہ بھی شامل کر لیں تو سب کا ہو جائے انشاءاللہ۔ بیٹا ایک منٹ میں پانی پی لوں پھر آپ آئیں۔ ایک بچہ جب قرآن حفظ کرتا ہے نا، اچھا ان بچوں کے اکثر کے والد صاحبان یہاں موجود ہیں۔ یہ بچہ ہے وہ اینک والے کے ساتھ والا بچہ، اس کا نام ہے محمد حسیب ارشد۔ اس کے جو والد صاحب ہیں نا وہ تشریف فرما ہے سامنے، ماشاءاللہ وہ خود حافظ قرآن بھی ہیں، استاد بھی ہیں۔ تو بچہ جب قرآن حفظ کرتا ہے نا اور اس کا حفظ مکمل ہوتا ہے، وہ ایک قرآن مکمل نہیں ہوتا۔ اگر میں یہ بات کہوں تو بالکل غلط نہیں ہوگی، بالکل مبالغہ نہیں ہوگا، وہ ایک قرآن ختم نہیں ہوتا، وہ 1000 قرآن ختم ہوتا، کیونکہ بچہ ایک قریب مکمل ہو۔ یہ 16,000 کم از کم، زیادہ ہوگا، سے کم نہیں ہوگا، زیادہ ہوگا، کیونکہ بچہ روزانہ سبقی سناتا ہے، جو پارہ وہ پڑھ رہا ہے وہ روزانہ سناتا ہے، اور صرف سناتا نہیں ہے بلکہ 5-5 6 دفعہ یاد کرتا ہے روزانہ، اور بھی جو پیچھے تک پڑھ لیا ہے وہ سناتا رہتا ہے، پھر پارے آ گئے، پھر تکمیل قرآن کرے گی، اور ان کی تکمیل قرآن میں ہم بھی ان کے ساتھ شامل ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها النخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان
بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتقه وقيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت ارجع البصر هل ترى
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير ناركم فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير واعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها ونعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من
من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله من شر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل ألف لام ذلك الكتاب لا ريب هدى للمتقين الذين يقيمون الصلاة ومما ينفقون والذين يؤمنون بما وما أنزل من قبلهم وبالآخرة هم يوقنون صدق الله. चूंकि वक्त मुख्तसर है इसीलिए इसी पर इत्तेफा करते हैं لبيك لبيك يا إخوتنا لبيك القدس لنا لبيك اے ارض مقدس ارض حرم نبیوں کا وطن لبيك يا إخوتنا لبيك القدس لنا لبيك اے ارض مقدس ارض حرم نبیوں کا وطن تمہارے خوف سے لرزے در و دیوار ظلمت کے تمہارے نور سے چمکے گل و گلزار وحدت کے تمہاری ہیبتوں سے ہی تو کعبے کے سروں کسرا تمہاری جرأتوں سے القدس تکبیر سے گونجا
इखवतुना लब्बैक